الطعم ونشمرها ونثبتها. لو فرضنا راح تتنق. لا ما بالصيد انه يعلمك على الصبر. اسحب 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 اسحب. جيد مجرد ما شاء الله ما شاء الله الرحمن. بسم الله. لا الزمها من فوق راح تنزل. عادي عادي روح خذها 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 بسرعة. يلا خذ هاك خذها. اليوم جيبها جيب جيب جيب. هي هاي. اوقف اوقف خل اطق لك صوره. هاي بيها سمك. شوفها وصلت لهنا. ارجع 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 ارجع. ها هي. اطيب من اي هاي بالتقلاع. هذا channel catfish. في عبال. لو وحده كبيرة. زين حجمها. ارجع ارجع ارجع. بعد عبد الرحمن. ايش قلت ثاني؟ ويا الصورة يعني. لا انت لازم تطق لك صورة وياك انت.